اه بطني انا اكلت كتير قوي. انا عايز اقول البلد. يا يا كلونيا، ايه اللي في ايدك ده؟ اهو اللي جنبي ده بيلي بيولد. بيلي بيولد؟ انا عارفه ده وحش. اوعى تكون كلت منه يا كلونيا. ده انا كلت بتاع 20 واحده. انت كده ممكن تولد بيلي 20، يعني في بطنك دلوقتي تلاقيه بتاع 40 بليه. يا لهوي يا كلونيا، انت كده هتولد بيلي. احنا كده ايه الحل؟ طب انا اولد فين؟ طيب كده لازم نوديك في المستشفى، نفتح لك بطنك ونطلع منك البلي. بس انا كده اموت، مش هقدر اموت كده، مش هقدر. الحل الوحيد يا كلونيا ان نطلع البلي اللي في بطنك ده. خلاص يا عم، خدني بقى تولدني، هتشوف هتولدني فوق. ماشي يا كلونيا، هاخدك اوديك اي زفته يمكن تولد. بس انا كلونيا لو ولدت هتكسب وانا كمان هكسب. يلا عادي بطن، خافش يا عم عادي. ما تخافش، ما تخافش، دوت فيها بس.